السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المهم اليوم جيت نهضر ونحفز دوك الناس اللي كيحسوا يعني بالفشل انهم ما يقدروش يكملوا في هاد études françaises. Non، الا كان عندكم objectif بغيتو تدخلوا لل domaine ديال الصحافة ولا بغيتو ديروا l'enseignement، non، il faut continuer. هذيك la difficulté اللي كتجي في الاول راه ما كتبقاش، يعني في العام الثاني كتحس براسك يعني مزيان. خصك غير العام الاول ت valider، même واخا يبقاو لك غير par exemple quelques modules، يعني ما قدرتيش انك تدخلهم، ماشي مشكل، العام الثاني غتدخلهم. mais حاولوا هذيك، يعني حاولوا ت valider و على الاقل 7 les modules ولا 8 على الاقل. OK، alors OK، كاينين الناس قالوا لي بزاف يعني la difficulté في la langue، مستواهم ضعيف بزاف. d'accord، ce n'est pas grave. par exemple في l'histoire des idées غيجيك ال module صعيب، صعيب بزاف. oui، c'est tout à fait normal، حيتاش حنا l'histoire ما قريناهاش يعني منذ الابتدائي، قريناها باللغة العربيه، يعني حاجة عاديه. OK، ولكن يكفي انك دير مجهود. كيفاش غندير مجهود؟ chaque mot، يعني chaque nouveau mot، يعني انا ما عارفاش، عمري سمعت داك le mot، غنجي لهنايا، غنجي ل Google، Google traduction، غندير لها traduction. كان ال niveau ديالك يعني moyen، غدير لها la traduction français français. OK، كان ال niveau ديالك ضعيف بزاف، ماشي مشكل، دير لها la traduction en arabe. OK، mais attention، راه pas toujours Google كيعطينا داك، يعني par exemple le mot كتعطينا واحد la signification، ça dépend de son contexte. OK، donc يعني ردوا البال، ماشي toujours هذيك الكلمة راه عندها واحد le sens. راه هذا هو الفرق بين اللغة الفرنسية و les langues الاخرين، c'est que la langue française c'est une langue vague، très très vague. تقدر تلقى un seul mot يعني عندها بزاف ديال les synonymes، c'est-à-dire يعني بزاف ديال les sens، بزاف ديال المعاني، ما كيكونش عندها معنى واحد. المعنى ديالها على خصنا نشوفوا السياق يعني فين جات. OK، donc OK، الا كاع نقولوا كاع انت صافي، يعني صافي خديتي قرار ما غتكملش، OK، شنو غدير؟ par exemple غتمشي تختار les études anglaises. راه études anglaises حتى هي راه كنقراو في ال français la phonétique، حتى l'anglais فيها la phonétique. كنقراو ال grammaire في ال français، حتى في l'anglais كاينه ال grammaire. شنو اخر؟ des textes à analyser، حتى في l'anglais، في الدراسات الانجليزيه. غير هو هاد l'études françaises يعني راه مطلوبه بزاف، مطلوبه بزاف في المغرب، بزاف بزاف. حتى الانجليزيه، ولكن ماشي بالدرجة ديال l'anglais، ديال ال français plutôt، pardon. alors بغيتي دير la par exemple la psychologie ولا la sociologie، راه خصك تقرا الكتوبه، خصك يعني شوف ان يعني نختصر لك خدمة كاينه فين ما مشيتي، اي شعبه، اي شعبه راه فيها. خص يكون عندك داك الشغف ديال تقلب. في ال français ما par exemple ما فهمتيش واحد الدرس ولا هذا عند الاستاذ، جي اليوتيوب، sur Google، راه كلشي معلومة كاينه بزاف في الانترنت، في يوتيوب. غنقلب في، ما كانش عندي الويفي، ما كانش عندي يوتيوب، je vais chercher sur Facebook، بزاف ديال les vidéos كيتبارطاجاو، كيتيليشارجوهم الناس من اليوتيوب، كيبارطاجيوهم في الفيسبوك. donc ما تبقاش دير يعني اعذار، يعني وهادو ماشي زعما اعذار اللي قدو زعما نتوقفوا على وديتهم. non، il faut continuer. alors هاد la difficulté في الاول حتى انا راه جاتني، bien sûr، حتى انا جاتني ديك الساعة ديك la difficulté بزاف، ماشي غير شويه. surtout داك histoire des idées حتى انا جاتني صعيبه. mais انا نقول لكم الحل اللي درت مع histoire des idées. C'est que ال prof عطانا les documents polycopiés. Une fois عطاه لينا، انا شنو درت؟ خديت دوك les documents، بديت كنشوف الكلمات اللي ما فهمتش. الكلمات اللي ما فهمتش درت لهم la traduction ici sur Google et puis بديت كنحفظ، بديت كنحفظ كنحفظ كنحفظ. ملي حفظتو كنحاول زعما، حيت يعني في الاول كنحاول باش نفهم باش تجيني الحفاظه سهله، mais vraiment j'arrive pas. علاش؟ حيت داك ال niveau يعني ماشي شي niveau، d'accord؟ Mais الحمد لله، يعني في الدورة العادية validé تو. وكما قلت لكم، غير درت la traduction les mots اللي ما فهمتش وحفظتو صافي. يعني l'examen كان تحط يعني des questions directes ولا une question de synthèse، انت كتختار. Bien sûr que انا اختاريت les questions directes. جاوبت عادي، يعني كيسولك سؤال عادي، يعني question، سؤال direct، كنجاوب انطلاقا من داكشي اللي حفظت. OK، ما تفقدوش الامل، ما تفقدوش الامل. انا ال niveau ديالي كان حتى انا كان يعني هكا، كان faible. Par exemple في la phonétique حتى هي كان عندي المشكل ديال يعني l'orthographe. ما انا حافظه دوك les phonèmes، oui، حافظه دوك les phonèmes، mais بعض المرات انا الكلمة بالفرنسي اصلا ما كنعرفش كيفاش تكتب، واش avec par exemple o ولا avec au، باش je sais pas. يعني كان عندي داك المشكل، ولكن validé تها حتى هي. علاش؟ الشغف هو كل شيء. عرفتي، الا كتجي للدار وكتخدم كتقلب، je suis sûre، انا متاكدة بلي tu vas arriver et tu vas réussir وغتاخد la licence ديالك en 3 ans. كاينه لا 4، ما كاينه لا 5 سنين لا 7 سنين. OK، donc fais confiance en vous وحاولوا تخدموا في الدار. خدموا في الدار. الا ما كتخدموش في الدار راه كاين الفرق بين هذاك اللي، عرفتي، واخا يكون واحد الشخص déjà عنده ال niveau مزيان وواحد الشخص ما عندوش ال niveau مزيان. الفرق c'est que هذاك اللي عنده ال niveau مزيان ما كيخدمش، وهذاك اللي ما عندوش كيجي كيخدم، يقدر ي valider هذاك اللي ما عندوش niveau مزيان على هذاك. حيت الا كتخدم، donc les cours ديال la fac ماشي ديال، خاصك تجي وتخدم وتقلب على المعلومه. راه كما كانوا كيقولوا لا، راه vous êtes des étudiants chercheurs، يعني ماشي ما بقيتوش des élèves، حيتاش les élèves ما كيجيوش يقلبوا هادي، راه كيكتفيو غير بداكشي اللي شرح لهم الاستاذ. Mais non، voilà voilà، يعني une fois تسمعوا شي كلمة جديدة ولا هذا، راه تجي وتقلب عليها في جوجل. OK، هادشي اللي بغيت نقول لكم، ما تفقدوش الامل، وراه ان شاء الله غات valider يو ان شاء الله ويكون خير. Mais خدموا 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 خدموا.